بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نلتقي إن شاء الله لنرى ولنتعلم جميعا logiciel de l'AutoCAD. Donc formation en AutoCAD DAO. Je me présente, je suis Mkhid Yassine, je suis formateur en construction métallique au centre de métier de l'automobile CFMA قنيطرة. بالنسبة la formation sommaire de la formation. أولا غنشوفو introduction à l'AutoCAD. بالنسبة للأوتوكاد اللي انستالينا في البيسي ديالي 2016 64 بيت. ثاني حاجة نشوفو démarrage d'AutoCAD et présentation de l'interface AutoCAD. دونك كيفاش كنديمارو l'AutoCAD و بريزونطاسيون شنو هما مناش كيتكون الانترفاس ديال l'AutoCAD. troisièmement غنشوفو لي موني ديغولون، يعني menu fichier, menu édition, affichage, insertion, format, outils, dessin, cotation, modification, fenêtre. Donc كل وحده نشوفوها واش تصلح ولا تخدم. quatrièmement barre d'outils dessiné، يعني كل ما هو عنده علاقة بالديسان، que ça soit dessiner une ligne, polyline, un arc, cercle, rectangle, les hachures, spline, droite, demi-droite, etc. Cinquièmement, on trouve barre d'outils et modification. Déplacer, copier, étirer, rotation, miroir, échelle, ajuster, prolonger, raccourci, chanfrein, réseau, supprimer, décomposer, décaler. Sixièmement, je vous barre d'outils annotation، يعني كل ما هو عنده علاقة بلي تكست ولي كوتاسيون. Septièmement, نشوفو barre d'outils et calque، barre d'outils calque، يعني لي كالك اللي كنستعملو في لي ديسان ديالنا. Huitièmement, accrochage aux objets، نشوفو لي ديفيرون تيب d'accrochage، que ça soit في l'extrémité, في الميليو, l'intersection, centre, tangente et les perpendiculaires. Après donc neuvièmement نديرو واحد دي زيكزارسيس d'application على هادشي ان شاء الله اللي غنتعلمو. دونك غنديرو 3 زيكزارسيس، كل اكزارسيس غادي يكون بلي ديفيسيل على ليكزارسيس اللي قبل منه باش نشوفو تقريبا كاع هاد لي كوموند ولا لا بلوبار ديال هاد لا كوموند اللي غنكونو شفنا دابا. ديزيامون كريي دي بلوك، نشوفو كيفاش كنكريو ان بلوك، نشوفو الاستعمال ديال لي بلوك. onzièmement créer son dessin gabarit، نشوفو حتى لي gabarit. deuxièmement fonction de zoom et panoramique، نشوفو شنو هو الزوم الدور ديالو وحتى البانوراميك. troisièmement espace objet et espace papier، نشوفو شنو هو الفرق ما بين espace objet و l'espace papier، ونشوفو الاستعمالات ديال لي فونيتر، الاستعمالات ديال لي فونيتر بالنسبه للespace papier. quatorzièmement préparation de traceurs et impression des dessins. Donc les plans les dessins اللي غنصاوبو غنشوفو كيفاش غادي نريبريزونطيوهم في ان فورما ستاندارديزي avec bien sûr la cartouche واحد ليشيل ابروبري، واحد ليشيل اللي غنشوفوهم حتى هما، نشوفو الاستعمالات ديال لي زيشيل ومختلف لي ديفيرون تيب ديال لي ديفيرون ميزور ديال ليشيل. quinzièmement donc une fois غنوصلو هنا. quatorzièmement دونك غنكونو توشينا لا بلوبار ديال لي كوموند وغنكونو ميتريزينا ان شاء الله لو فولي ديال 2 دي. دونك هنا غندوزو الانيسياسيون 3 دي اللي هي 15. نشوفو 3 دي شنو هو الفرق ما بينها وما بين 2 دي، نشوفو كيفاش كندوزو من 2 دي ل 3 دي bien sûr avec des exercices d'application. دونك نبداو ان شاء الله تعالى. بالنسبه للأوتوكاد عندي انا أوتوكاد 2016. دونك l'AutoCAD سي ان برودوي ديال الشركه ديال اوتوديسك اللي عندها بزاف ديال لي تيب ديال لي برودوي. كما كتعرفوا l'AutoCAD كيتستعمل في بزاف ديال الميادين وبزاف ديال المجالات. بالنسبه l'AutoCAD كل عام كتخرج ان فيرسيون، دونك هذه فيرسيون 2016، حنا دابا راه في 2020 ولا فيرسيون 2020 راه ديجا راه خرجات. دونك اون فوا كنديماري l'AutoCAD
كيخرج لينا هاد الانترفاس بحال هكا. دونك هنا ديماراج اوتوكاد بريزونطاسيون ديال الانترفاس اوتوكاد. بالنسبه للانترفاس اوتوكاد كنشوفوا هنا كاين ان بار دو ميني اللي فيها فيشيي اديسيون افيشاج انسيرسيون اي انسي دو سويت. وكاين هنا لا بار دوتي يعني لوتيات اللي كنخدموا بهم ديسان موديفيكاسيون انوتاسيون كالك اكسيتيرا. وهنا عندنا هاد ليسباس اوبجي. هاد ليسباس اوبجي راه ليبر، راه تقدر ترسم هنا الى ما لا نهايه. غير هو دو بريفيرونس باش ما يتقالش لك لو فيشي بزاف كتحاول تقسم لي طرافو ديالك ولا لي طاش ديالك على دي فيشي باش ما يتقالش لو ديسان بزاف. دونك هنا كاين اسباس اوبجي ليبر. هنا عندنا لي روبير اكس ايغريك. هنا عندنا لي في. عندنا هنا لا في دو فاس، لا في دوسي من الفوق الا بغينا نشوفو من الفوق، لا في دوسو، في دو غوش، في دروات انسي دو سويت. هنا عندي لا بار دو كوموند، يعني هنا كنقدر كما كتعرفوا بالنسبه للأوتوكاد بالنسبه للكوموند كاينه بليزيور ميثود باش كتخدم. كاينه سواء كتكليكي على لي كوموند باغ اكزومبل، ناخذ هاد لا كوموند هادي كنكليكيو عليها باغ اكزومبل كوموند ديال لين، اولا كاين راكورسي في الكلافي، يعني كاينين كاع هاد لي كوموند كاين دي راكورسي في الكلافي، اولا كنطابي هنا لا كوموند اللي بغيت. باغ اكزومبل هنا غنعطيه بغيت نرسم لين، دونك هنا غادي يعطيني فوالا لين، كنجي كناخذ لين داكوغ. هنا عندي ديسان انوتاسيون، هو هاد الانترفاس هذا. باغ اكزومبل هنا درنا اليمون دو باز 3 دي، يعني ان شاء الله فاش نبداو 3 دي غنخدموا هذا. دونك هنا بدا كيعطيني لي فوليوم، وكاين موديليزاسيون 3 دي حتى هو عنده علاقه ب 3 دي. دونك هنا بالنسبه للموني ديال الموني اللي كاين الفوق، هنا كاين نوفو، كاين اوفرير، انغيستري سو، امبريسيون. هنا بغيتي ترجع بغيتي تزيد، هنا لي بروبريتي. دونك هاد الموني هذا نقدر نموديفيه هنا. دونك اي حاجه اللي بغيت نزيدها راه نزيدها من هنا. باغ اكزومبل تراسي غنحيدها، ها هي مشات، غنجي كليكي هنا غندير تراسي غترجع، ها هي. باغ اكزومبل بروبريتي هي هادي كانت هنا البروبريتي، ها هي رجعت. Voilà pour la présentation. Donc شفنا une introduction à l'AutoCAD, وشفنا démarrage d'AutoCAD et présentation de l'interface AutoCAD. Donc l'épisode الجاي ان شاء الله غنشوفوا لي مينو ديغولون، ونشوفوا بار دوتي ديسيني باش ان شاء الله نبداو في لي كوموند. تبارك الله عليكم et à la prochaine.